السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في محل ساحلي للأدوات الكهرومنزلية. خوتي الأعزاء، دخلتنا machine جديدة عندها بزاف ما بانتش، عندها قريب عامين ما بانتش في السوق. machine laver رايلاند 13 كيلو tambour inox، machine رائعة 3D باهية، ديكور تاعها ما شاء الله في ال couleur باهي. من داخل جاية inox، تغسل 13 كيلو، تغسل وتعصر. دي فيها النتوءات هادو من ال inox اللي يغسلوا لك مليح القش تاعك ويخرجوا لك قش باهي ما شاء الله. عندها الوحدة تاعها اللي تدور هادي، فيها هادو البلاستيكات كبار يحكموا القش مليح مليح. فيها قلنا تاني من الجهه دي تعصر. القش هذه حاولوا ما تكثروش فيها باه ما تخسر لكمش. هذه هي، عندك دليل الاستعمال فيها، قراوه باه ما ديركمش. عندك ال bouton تاعها مغطيين بهذه الغطاء الشباب هذا. عندك هنايا تحط فيها كاش حاجة، تقدر تحط هنا تاني. هنا l'Omo تاني تقدر. هنايا عندك les boutons هادو، les boutons مغطيين بهذا الغطاء الباهي الشباب. ال référence تاعها XPB 130 J 03، machine هايلة ما شاء الله روعه. وعندنا تاني في l'Arcodem 13 كيلو، كاينه تاني في السوبر كارا، كاين في الرايلان سوبر كارا 12 كيلو ونص، جيو 13 12 كيلو، كاينه كريدو 12 كيلو، كاينه كريستور تاني هادي في 8 كيلو. وكاين ماشينات اخرين l'automatique من بعد نحكوا عليهم في فيديو اخر. مرحبا بالجميع في محل سهل للادوات الكهرومنزليه. رقمنا الهاتف 07 77 77 12 54. تحبوا تواصلوا معنا على صفحة الفيسبوك محل ساحلي للادوات الكهرومنزليه، تلقاو اللوغو نفسه اللي في قناة اليوتيوب او الاسم نفسه بعد قناة اليوتيوب. مرحبا بالجميع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.